الناس من ذموه لا عاد تنصاه، ما يسقي الضميان قاطور شنه. والطيب اللي يمدحه كل من جاه حنة، ولن الظما لا تحنه. ورد على عد وكيد حلاماه، وجنب من اللي فيه شك وظن. واعرف ترى كل يعود المجناه، ومن دور العنبر يروح المغنه. الرجل لما طوله فعل يمناه، قسمه من الناموس ما فيه منه. ولا عليه من الردي لو تقفاه، لا يحترم صغره ولا كبر سنة. خاله وخال امه من العرق ناداها، مرتفع ولا يجي فيه ونه. بعض العرب بعيد منكم ان شاء الله الشر، بعض العرب ربعه يحبون فرقاه، وان صار في المجلس يفرون منه. وان جاه مال غير ابليس ممشاه ربع، ويحسب بارد القت جنة. امس له الفطرة اتجمع وتتناه، واصبح طميهير يطمر لعنه. واللي يعزونه علشان دنياه، مشروبهم حنظل ومر وصنه. من يتبع الواطي ترك انهياه، يمشي على مشيه ويعتاد فنه. وروس الرجال أهل المروات والجاه، روس الرجال أهل المروات والجاه، ما يدهلونه لو نجره يدنه. لصار ابن عمه اللي يحتاج خلاه، وشلون يا لقصة تبي العز منه. الله. البر في الدنيا حلاته وطرياه، ولا تحت عود النصايب مجنة. شيء يجيك بعزة النفس محلاه الله، ولا شيء ورا الشيء منه. وسلامتك يا ابو هادي وما جعل يسمع. الله.